عسلامة. سلام، اهلا، مرحبا. لاباس؟ دايرة لاباس عليك؟ بخير. قدم لنا روحك. سميتي حنان ميغري، انايا من عائلة ميغري، الاخوان ميغري. من المغرب. عمامي، اصيلة اكادير فله. تحية لشقائنا المغاربة الكل. ديما تجي لتونس؟ اه، انا مقيمة هنايا في بنزرت. مقيمة في تونس؟ مقيمة هنايا وتتعجبني تونس بزاف وتنموت عليها وتنموت على شارع حبيب بورقيبة وتنموت على ال lac وسيدي بوسعيد والحلق الواد وتنموت على، عرفتي، كاع تونس من شمال للجنوب، تنموت على ترابع حنين. تونس بزاف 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 واعرة عليا. هذه لبسه مغربيه؟ اه، عربي. شفناك عامله جو، تسمع في الغناء، تشطح. تسمع الشابة نبيله، ها هي، شوف يا ويلي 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 ويلي، ما بغاش يمشي. ويلي فضحتيني. طبعا سامح ليك. ديما هكا؟ ديما هكا، تنشطح تنغني، وما شاء الله تا هنايا هو تونس وعشت تونس، ما شاء الله العيشة ديالها ما شاء الله واعرة واعرة واعرة. تنموت على تونس وتنحماق عليها، لحقاش انايا ما نكذبش عليك وكاين فيها رئيس زوين بزاف هنايا تنموت عليه، وشكرا لقيس سعيد، وبغيت ندير ليه اغنيه. تفضل. يا قيس سعيد درتها يا وحيد، قلت لهم تشاو طز تشاو بح تشاو تشاو تشاو، ريح السد تيهز لا يرد، وفقرونا 10 عوام وجيتي جيتي ما شاء الله. انت كتبتها هذه؟ لا لا لا، لا، المغاربة كنغنيوها بزاف على قيس السعيد، هنايا تنموتوا عليه بزاف. واش انت دار لينا هنايا المهرجان ديال المغرب ونظم لينا ديال الحفلات ديال كره القدم ديال coupe du monde، وذاك رونالدو عطيناها لامو، جبد شتفنا عليه وصافي، والحمد لله. وتسمعت الانقلاب دابا اللي يقلب عليهم. خلي السياسة على جنب. احكي لي على اسباب اقامتك في تونس. اسباب يا اختي مكتاب الله. زواج تونسي؟ لا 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 لا، عزباء، وماما هنايا جابتني هنايا، ماما خدات ارض هنايا جباتها هنايا في بنزرت البحر. جيتوا استقريتوا في تونس؟ حداك la grotte في الناظور، الناظور ديال la grotte. وصافي جينا وصافي والحمد لله. ولا تعلم اي نفس في اي ارض تموت، وقالها الله سبحانه وتعالى، صدق الله مولانا العظيم. الشيء انا كنضحك وتنبكي وتنشطح. اصدقاء من تونس مالا؟ والله تا ما نكذبش عليك، تا ما عنديش الخلطة، لكن صحة. حتى صديقه ما عندكش؟ كاين اللي وقفوا معايا توانسة هنايا بزاف، وكاين توانسة وقفوا معايا والحمد لله، كاين اطباء، كاين منهم وقفوا معك وبزاف في الصحة. المواقف اللي وقفوا فيها معك توانسة؟ صحيا، معنويا، ماديا، شطيح، عراس، كل شيء اللي تخيليه في راسك انت، بكا، حزن، اللي بغيتي اللي بغيتي. عندك اصدقاء توانسة؟ عندي، لكن انا ما نكذبش عليك يعني من بعيد لبعيد. دلل تقولوا من بعيد لبعيد، وكاين الجو هنايا مرونة مرونة بزاف. الجو انت؟ شنو اللي عجبك في تونس هكا شدك ليها وخليك تحب تعيش فيها، تخلي المغرب بلادك وتجي؟ حنونه، حنين ترابه، وتتولفني، تنروح المغرب تنرجع تنجري، حتى خوتي راه تيجي، رشيد خويا تيجي مسكين تا، وسبحان الله، عرفتي كاع الناس الكل تنتوما وتا عندكم في فرنسا كاينين الجالية تيجيو لبلادهم، تعرفتي تيحنوا لبلادهم، كاين اللي كانوا في الغربة تيرجعوا لتونس، سبحان الله. تخدم في تونس ولا؟ انايا في الحلاقة والتجميل. في المغرب ولا في تونس؟ لا، في المغرب، diplômée من المغرب. وعمامي تجاوني هنايا وعجباتهم تونس ولفينا درنا تونس كاملة، دورتهم بالليل وبالنهار، وكاين حدا البحر وحدا كل شيء. خفيفه. واشتي على الله وعلى الله، وين ما رحنا في هذا الكون وعلى الله، لكن تونس سبحان الله حاجة تتشدني ليها، سبحان الله وسبحان الله وصافي، سبحان الله. تنجم تتزوج تونسية؟ والله ما نكذبش عليك، الجواز تونسي لا، خوتي لا بغيتش مغربي، ما بغيتش تونسي. لا تحب لا مغربي لا تونسي لا كيفاش؟ شنو تحب؟ تندوروا ال réseau في شي حاجة اخرى. مثلا؟ chinois مثلا ولا espagnol. علاش؟ بغيت هكذا. سبحان الله، لا كل قلب وما يريد. ما تحبوش عربي؟ لا لا لا، وكاين والله كاين في المغرب مجوجين بتوانسه، مجوجين بجزائريين، باتراك، بكاع العالم تيتزوجوا ما شاء الله، توانسة جزائريات وليبيات وموريتانيات وكاع العالم. شتي هذا كاع كما يخوفنيش العالم هذا، شتي وصغيور بالنسبة ليا. وحيت انايا وين ما نروح تلقاني كنقص كنغوت ما شاء الله، surtout في تونس. وعادي ندوي مع البوليس، مع ال militaire، مع الشعب، اللي يفرح نفرح معاه، تنشطح معاه، واللي تيبكي تيبكي معاه، وانا هكذا وتستمر الحياة. قلت لي باش تغني لي غنية مغربيه. وغادي رجع باللور مقهور، قلبي مجروح ما عرفت ما ندير، وراني ما زدتش خطوة وبك الشكوى للعالي اللي عالم بحالي، وكيف ندير أنا راني، كيف أنطير للبراني تا قلبي يموت بعدها بالحب رماني بنار الشوق كواني، ورجع باللور وحالي هني بكي الجبال، وقول لي هذا شحال ما حبسوا دموعي، ويا زماني حتى انت ما ترحم، زايدني دابا الهام تقي في الله، وكيف ندير انا راني، كيف انطير للبراني تا قلبي يموت بعدها بالحب رماني بنار الشوق كواني، ورجع باللور. وهذه تنهديها لعمي يونس ميقري. فيك تأثرت في الغنية؟ سمحي لي يا اختي كوفي. علاش تأثرت؟ توحشت عمامي، ما نكذبش عليك، كنت حداهم ملي صغيرة، دابا تغربت، لكن عمامي جاو لتونس، les frères ميغري جاو لبنزرت وغناو وكانوا معايا، ولدابا تيجيو. تنقول قاعدة تمشي للمغرب ولا؟ نموت عليك. قاعدة تمشي للمغرب ولا؟ وعمي حسن وعمي محمود قاعدة تمشي للمغرب؟ تلف أكادير كامل. دمعة وابتسامة. شكرا.